السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في فيديو جديد مع قناة امين شوفال تورف. سمحوا لي الدراري حيتاش ما بقيتش كنلوح الشرح ديال لي كورس، ظروف شخصيه داكشي علاش ما كانش عندي الوقت باش نصايب لي فيديو هكا. ان شاء الله مره هكا نحاول نصايب لي فيديو. المهم الكورس ديال غدا ان شاء الله لاندي 26 اكتوبر، تيران مارسي بوغيلي، غينيون 1 كورس 2، دوزيام كورس بلا 44,000 اورو، 2100 متر اللي مجريين، 15 باغطون، تيران غازون ولا كورد اغوش. نبداو بالعود النمرة واحد. العود النمرة واحد عندو كانت هي وحدة وربح فيها هونغر 4 سنين، غادي ب 13 في لاكورد نيميرو 13 ب 60 كيلو باش غادي غدا. الكورس الاخر ديالو جا هو الثاني مع 6 لي باغطون في نفس التيران ديال غدا. الكورس الثاني الاول مع 15 باغطون في كانتيه، الاول مع 11 باغطون، الثاني مع 13 باغطون، الثاني مع 11 باغطون. الواحد الميوزيك ديالو زوينه. الجوك اللي غادي يمشي بيه غدا هو كراستوس. هاد كراستوس عندو 51 كانتيه، 13 مره مبلاصي فيها وجبت لي فيكتوار. الوغ الواحد مزيان، غنهزو الواحد الدراري. دابا غادي نصايب لكم الشرح ومن بعد نلوح لكم فيديو ديال لي برونوستيك كيف العاده اللي كنلوح هاد الايامات. العود نمرة جوج غادي غدا دايرين ليه ما غاديش يشوف قدامو والو، وكاع الكورسات الاخرين اللي جاري هكاك ما كيشوف حتى حاجه قدامو. هونغر عنده 5 سنين، غادي في النيميرو 9 في لاكورد، عنده 13 كانتيه، ربح فيهم جوج مرات وبلاصه مره، وغادي ب 59 كيلو ونص. الكورس الاخر العاشر مع 11 باغطون، نفس القاعده ديما كيدربوا ليه عيني ما كيشوف والو قدامو. كاتريام مع 12، دوزيام مع 11، 14 مع 14 باغطون في كانتيه، سانكيام مع 8 باغطون في نفس التيران. ندرق ليه عيني جاب سانكيام ولكنها مع 8 لي باغطون، غدا راه 16. الجوك ديالو اللي غادي يركب عليه هو باسكي عمرو ركب عليه اول مره غدا، عنده 32 بلاصي 32 مره، عنده 10 لي فيكتوار. هذا العود نمرة جوج. دوز العود نمرة 3، هي عودة فيميل عندها 7 سنين، غادي نيميرو 12 في لاكورد، 59 كيلو ونص، عندها 8 الكانتيات، جابت فيكتوار واحد، عمرها بلاصات. الكورس الاخر كاتريام مع 11. ديما الكورسات الاخرين ديما كيدربوا لها الجناب ديال ما كتشوفش الجناب ديالها. غدا غاديه عادي ما مركبه والو. الكورس الاخر كاتريام مع 11 باغطون. الكورس الثانيه 11 بلاصه 11 مع 16 باغطون بنفس الجوك اللي جاري بها غدا، هو كونغي في كانتيه نيت. الاولى مع 7 لي باغطون بنفس الجوك، الرابعه في نفس الجوك مع 5 لي باغطون، الثالثه في نفس الجوك مع 7 لي باغطون. هاد الجوك ديال كونغي عندو 10 الكانتيات، مبلاصي فيهم 4 وفيكتوار واحد. ندوزو للعود نمرة 4. العود نمرة 4 هونغر 5 سنين، نيميرو 6 في لاكورد، 58 كيلو ونص باش جاري غدا. هاد النمرة 4 عندو 9 الكانتيات، ربح فيهم مرة وبلاصة جوج مرات. الكورسة الاخرى الاول مع 6 لي باغطون في نفس التيران، التاسع مع 10 لي باغطون في كانتيه، الثاني مع 14 في كانتيه، الثامن مع 16 في كانتيه، التاسع مع 16 في كانتيه. الجوك لا يجري بيه غدا هو رويس، عنده 15 كانتيه، فيكتوار واحد ومبلاصي 3 المرات. ندوزو للعود العودة نمرة 5. العودة نمرة 5 فيميل عندها 4 سنين، 5 غادي نمرة 5 في لاكورد، غدا مدرقين لها تاهي عينيها ما غادي تشوف والو قدامها، غادي 58 كيلو ونص، عنده جوج كانتيات بلاصات فيهم مرة. الكورسة الاخرى الاولى مع 12 لي باغطون في نفس التيران، كانوا مدرقين لها غير الجناب، هادي جابت الاولى مع نفس الجوك ديال هاد الخمسة هي فيلون، مادموزين فيلون عندها 16 كانتيه، بلاصات جوج مرات مزيانه. هنا
5 مع 16 لي بارطون في كانتيا. هنا 12 مع 12 لي بارطون بنفس الجوك هانيت كتبلاصي فيها. ندوزو للعود نمرة 6. هونغر عندو 4 سنين. غادي نلول في لاكورد 58 كيلو ونص. عندو كانتيا وحدة ما بلاصة فيها مربح فيها. غدا ديري ليه ما غاديش يشوف الجناب ديالو. كورسة الاخرى 4 مع 6 لي بارطون بنفس القضية اللي غادي يجري غدا في نفس التيران، ولكن مع 6 لي بارطون. هنا 16 مع 16 بارطون في كانتيا. 4 في نفس التيران مع 8 بارطون. 4 مع 11 بارطون في نفس التيران. 5 مع 7 لي بارطون. ديما كما كتشوفوا الدراري راه كتبلاصي في التيران. هاد السيس انا نقدر نلعبو هذا لا باز. هاد السيس هاد الدراري. دوزو النيميرو 7. السيس بعدا راه جاري به بودوط. بودوط راكم كتعرفوا اول مره يركب عليها غدا، يركب عليه غدا. عنده 13 فيكتوار بودوط و50 مره مبلاصي. الوغ 6 لا باز الدراري 6. ندوزو النيميرو 7. نيميرو 7 فيميل عندها 4 سنين. غادي تجري ب58 كيلو ونص غدا. نيميرو 2 في لاكورد. عندها 3 الكانتيات فيكتوار واحد، وعندها 2 كورسات 2020 الدراري. 2 كورسات اللي جرات جاب 9 في 12 مع 12 لي بارطون. 4 مع 7 لي بارطون بنفس الجوك لا يجري بها غدا. هو سوغي. هاد سوغي عندو 20 كانتية ما عمرو ربح 8 المرات بلاصة فيهم. حتى هاد السبعة حداو منو الدراري. نقدرو ندخلو في ويشوفو هاد السبعة هاد. نقدر ندخلو في ويشوفو. المهم 2019 كورسة الاخرى 5 مع 9 لي بارطون في كازابلانكا تيران ديال كازا. 15 لي 15 مع 15 لي بارطون في كانتيا. 6 مع 9 لي بارطون. المهم كيبلاصي شويه. لويت هونغر عندو 4 سنين. الثالث في لاكود. غادي يجري ب57 كيلو ونص. عندو 5 الكانتيات مبلاصي فيهم 3 المرات. كورسة الاخرى الاول مع 13 لي بارطون بنفس الجوك لا يجري بيه غدا هي مادموزيل مولين مع 13 لي بارطون. تروازيام مع 13 بنفس الجوك. هنا 5 مع 16 بارطون في كانتيا. الاول مع 12. السابع مع 14. لويت تا هو راه زوين هاد لويت هذا الدراري. عندو الموسيقى زوينه. وهاد مولين عندها 6 الكانتيات مبلاصيه 2 مرات. لويت تا هو يقدر يدخل. نيميرو 9 فيميل عندها 4 سنين. نيميرو 4 في لاكورد 57 كيلو ونص. عندها 3 الكانتيات مبلاصيه فيهم مره. كورسة الاخرى 8 مع 13 بارطون. 7 مع 15 بارطون في كانتيا. 7 مع 16 بارطون. الثانية مع 12. الاولى مع 12. هاد 9 الجوك لا يجري بها غدا هو موند زيبال. اول مره يركب عليها غدا 9. ندوزو للعود نيميرو 10. نيميرو 10 فيميل عندها 6 سنين. نيميرو 11 في لاكود. غتجري ب57 كيلو غدا. عندها 5 الكانتيات رابحه فيهم مره. كورس الاخرى 8 مع 12 بارطون. 15 مع 15 بارطون. الاولى مع 7. 6 مع 11. 6 مع 8. هاد العشرة يركب عليه غدا هاردوين. اول مره يركب عليه هاردوين. راه عندو 82 كانتية 5 لي فيكتوار ومبلاصي 37 مره. نيميرو 11. نيميرو 11 مال عندو 4 ans. نيميرو 7 في لاكور 56 كيلو ونص. عندو كانتية وحده ما بلاصه ما والو. كورسة الاخر الثاني مع 16 بارطون. ديستونسي مع 11 بارطون. 7 مع 7 لي بارطون. 6 مع 12. 7 مع 16 بارطون في كانتية. 11 غادي يجري بيه بلونديل عنده 15 كانتية و5 المرات مبلاصي فيهم. هاد 11. ندوزو النمرة 12. هونغر 4 سنين. غادي 15 في لاكور. 56 كيلو ونص. كانتية وحده مبلاصي فيها. كورسة الاخرى تروازيام مع 14 لي بارطون في كانتية مع نفس الجوك اللي يجري بيه غدا. هو اللي قرا تا هو هي هاد الكانتية اللي لعب بها بلاصة فيها هي اللي عندو. الاول مع 11. الثالث مع 15. الثاني مع 13 في نفس التيران. هنايا في نفس التيران. الاول مع 10 ديما كيلعب بيه نفس الجوك. 12 الدراري غادي نديرو مع 6 في لاباز. 12.
12 مع 6. ندوزو النمرة 13. فيميل عندها 6 سنين. الويتيام في لاكورد غادي يجري ب55 كيلو ونص، عنده 23 كانتية، عنده فيكتوار واحد مبلاصي 3 المرات. كورسة الاخر السابع مع 12. الثاني مع 13 بنفس الجوك لا يجري به غدا هو اوراني عنده 3 الكانتيات عمرو بلاصة فيهم. تروازيام مع 11. الاول مع 11 في نفس التيران، هادي مزيانة عنده. كاتريام مع 14، هادي زوينة عنده في نفس التيران الاول، غادي يجري بيه هاد اوراني، نقدرو تا هو ندخلوه 13. ندوزو النمرة 14. هونغر 4 سنين، 14 في لاكورد، غادي يجري ب54 كيلو ونص، ما عنده تا كانتية عمرو لعب شي كانتية العود. تروازيام مع 15 لي باغطون بنفس الجوك لا يجري بيه غدا هو غويون الغني عن التعريفة. دوزيام مع 17 الباطون. دوزيام مع 17 هنايا بنفس الجوك هو غويون، الاول مع 13 الثاني مع 10، هذا تا هو 14 تا هو نقدر معرفش نقدر نختارو واش هو ولا 12 ولا 6 في لاباز. المهم 14 تا هو زوين، وغويون راكم عارفينو عنده 90 كانتية، 10 لي فيكتوار، 32 مرة مبلاصي، واخا مؤخرا بدا كيراطي. 15 مال عنده 5، 10 في لاكورد، 51 كيلو ونص باش يجري غدا. 0 في كانتي ما عمرو لعب شي كانتي. كورسة الاخرى الاول مع 11 باغطون، الثالث مع 6، 14 مع 16 باغطون، خامس مع 11، الرابع مع 8 لي باغطون. الجوك لا يجري بها غدا هي مارسيالي، عندها 3 الكانتيات تا هي ما عمرها جابت شي حاجة. المهم هادشي اللي كاين الدراري في الشرح. بالنسبة لي زونطرينور الدراري، بالنسبة للواحد الدراري و15 نفس عندهم نفس لونطرينور. 3 و5 نفس لونطرينور. 2 و4 و8 تا هما نفس لونطرينور. و13 و12 12 و13 تا هما نفس لونطرينور. هادشي اللي كاين في لونطرينور. نقدر نعطيكم واحد المعلومات اللي بانوا لي انا في البداية. عندك احسن العودان اللي كاينين في كورسا غدا، واحسن لي زونطرينور، واحسن لي جوك. الواحد 14 13 12 6 7. احسن لونطرينور 2 8 13 14 12 7. احسن جوك 12 10 6 3 و 2. احسن جواك اللي كاينين. وهادشي اللي كاين الدراري. واحد شويه غادي نلوح فيديو ديال لي برونوستيك ولي ويشوفو، وحتى الطابلو ماجيك الدراري اللي كنقول لكم عولوا عليه بزاف اكثر من هادشي كامل الشرح. والطابلو اللي كنلوح ديال طابلو ماجيك اللي فيه الخيل اللي غادي يدخلوا 100%، 50%، اقل من 40%. دراري بون شونس، تلاقاو في الفيديو الجاي.